إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرات أحد كبرات أحوات، إن شاء الله بسلام كأنكم كتكونوا كمتي لمود درسنا سمناوي ربع ربع حزنا يدلنا تأملات في آيات القرآن أو في كتاب الله جل جلاله. أبصرة الإنسان كلتا كفال وسيدنا لما علتقى أبسال ساكن أتوينا نايلوم معلت تحستو كاب آية قصر عسر سلسة جميركا بسورة الإنسان كسع آية أسران كلتن كي كونتا يترفني مالتيو إن شاء الله. هو كسع أسران كلتن كنوسدينا كأوخا دمسل الله صومون اندحر دعب سلام ربس نحنا دماني كاب عسران سلستن جميرنا كسع سلاسان حد مجرشة نيتا صورة خنكت معين عمالتيو لو معلتي كاب عسر سلسته كسع عسران كلتن دلوا دارقا عسرتا آية وعسرتا حدا آية بلا مخانا دمس دلو صومون تشعرتا وعسرتا آية اخترفانا إن مالتي إن شاء الله. سورة الإنسان سورة عجيبة إلنا تزاريبنا نمنا بغداماي السوخة آني تتحستا بشم ودي سب جميرا كابدينا بري دحرايا مسيو ربي أفضل قليصلو كإلتنا يربي بزوح نا يوم القيامة نا يبعث مسير نايتوم دكا حادو ويكاني مجرشو أبي انكخونو اتوم دا آمنو تعاد قبرو دما مجرشو ما بي كخوني تزاريبنا دحر كاني اتنعيم اتوم سب جهنم عذابناتو كميكم مخانو أبحانتا يا رب قليسو دحراي لكن مؤمن ناس فيحو قليسو كساح جونا يجرسنا اتنا عند صبايوم دساتي وقزاوتهم ددقصلو آتي شحاونتي دبالعلو اتي كوبايات دساتي له كله قليسو حجي خاقينا خاقصيلو أمنا يلوم معال تتحستنا مالتي باركستان آية إذن عند لنا انت عند بلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساوير من فضة وسقاهم ربهم شرابا
طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا كم زنتري وند لكم كله نايس الجنة نعمة كم قد محجد الجمهور والحلقة الصمون وجينا حجها نقص لينا مالتي ما بزن قرئنا يندلنا آيات كاب عسر سلسة إكساء إسران كالتن دلوها ربي يتحفشا وتحستأن حجي كنقلت سينا الحرية بتنتاني خنات الله تعالى يقلت له أسفيحو بزعبة نعيمنا أهل الجنة انتايكم مخانو متكئين يعني تقوم بيوم وي تمركسهم كمزي مخدة أريكا أبراحة أبرفاهية لملوم لسلس دخانا نابرا أب حاقوس كم أون كداون تدخدنو اتقزا اتعارات اتي أريكا بخميدة أمثلي يعني فاخر دخاني لعلي دخاني كواليتي تشفينو أبزا جنة زي أمسأتو دماني صحايا يرؤولا ورا قري أيرؤولا اتي صلال ناتا نايتي أقوام نايتي جاردينات دلو أب جنة ناي بحق قربان أبقاتهم كم أول نتفري دبلع فروتاتات يخون دخونة يخون عينت تذليل غير وربي نبقاتهم بعلو يمتص دس مسدبلهم تخيلوا موصا أبريسي ودماني خادم سرحتنياتات ربي نبقاتهم يخلوا كل جزية يمتصلهم دلايهم يؤززوهم باتي شحاونتي يخون باتي كوباياتات يخون كبرور تسرحي أمخا أني كم زقزاز شفاف ويكأني أبتوش اللوتري يقولوا زي كم زي عينت زي أبز الدنيا زي يلا مخنياتو كبرور اتوشت قادر رأي أبز الدنيا زي يلا لكن سبحان الله ربي أب جنة كم زي أمثل كم قزاز كقبر عيزها برور نتسب من انت دستخد السات أبرئسيو إذن كوبايات زي عند سوتيلان متحازي دي بلن أمخو آني ويكاني كمزي مشرارة أدي دبهال كمزي دا أمثلة دي بلو انتهي دا أكباب ملئتي دخونت أكواب نزي أكواب زدماني كمتا معري خانا عخا وحيدكا والسخون دي تبلولو بزي حكا قفع دي يبلكا تقدفلو معرن عخا درويكا قدروها تقديرا أي تقدل أي تبزح أبرسي ودماني بزي كوباياتات زخاء مستي بب عينتو خمر ناي جنة أمخاني بزنجبيل تحاوست كاب روبا تفلفل إذا روبا زي أدماشما سلسبيلا إذي كتصب يوم كله أبرسي ودماني نزوم أبرار دخونو أبز الدنيا زي دنوبورو نأشتو دخونو خادم سرحتني هات ربي فطر الله كتريقهم كلخا ملكعهم كتريقهم كلخا اتي فح مبالهم كم زلؤلؤ تدربي تزرقحي كم أخوينهم يرأيوخا محير مبزحهم محير مملكعهم مليسكا تتأمتكا أبزع جنازية نعيم إزدي يبهال ملك نقسنت ناتكا إزو وسن ديبلو عظيم دخوني
أبرسيو خا كداونتي ربي بكا كبحرير ناعم دخونه ويكأني رقيق دخونه مخا قطليا دخونه حبرو أبتوشتي نفسها لسلس دبالي أبرسيو دما كالق حرير غليظ دخونه ويدماني ترر دبالي نملكع برقرق دبل إذا كل زي ربي كداونتم كقبل لهم كله أبرسيو دماني أساوير كبرور يقبل لهم أساوير مالكا بناجر مالتيو أبزي إدوم أبزي إخاء كفدة يقبل لهم وسقاهم الله جل جلاله شرابا طهورا رب دما طاهر دخونه صوري دخونه صفوف دخونه حدا قد أدى يبلو اتمسته مستنا الدنيا تري إخايو حدا سب كناء كري أي صلق كم تدحال فسومون دقلسنايو كم أون حبرة دس عيبلك طعمة دس ديبل أبريسيو خا صورو تبلك تسكرك فقدا دخوان بوتا دما ناي شنتخت شيء يخاف أكا زي خمرنا أخيرا إذن قرز الصفات يبلان شرابا طهورا إلو ربي طاهرة ومطهرة كاب كله سقايات نعوم تدحنهم إذي نقرزي نمنتاي ربي هبوه إن هذا كان لكم جزاء بتدي سرحكم مو أبز الدنيا بتسبرد قبركم مو تلازنا يربخت في الصمو بتسبرد قبركم مو كم خلكار رب دخلك لكم كل كلو كم خمر دا أمثالي كم زينة كم أون صبق صراحة بسرحكم مو بزي مخنيات جزاء غير لكم ربي بت أعمال صالحة وكان جزاء يعني سعيكم مشكورا رب خأني بحكي عصبكم يبكم بزي صبق زي سرح بسرحكم إذا حفا الشاوي تحسطنا إذن آيات ذكر أنا ينقوم كله حجي آية اندحزنا كنكيد إن شاء الله ربي يوفقنا من بأركز قصر عساس رب انتايلو متكئين فيها على الأرائك تمركيسو ويتقوم بيوم أب أرائك أريكا مالت كم زي كنب ويكازي حج كورسات كوف نبلولو جن كم زي تمركسولو دلو ويكاني بزيتكا بقوبوت خونولو دلو ويكا تدقصولو أبقى متكئين على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا صحايا يريئو ولا قري صحاي اندحر هاليو هاروري متسكا يسمعكا إذن هي الدنيا قداي ناي أخيرا جن صحاي دبهر يلا ولا زمهريرا أبز الدنيا قرن دحر متسكا تايتخون كم زلو موعلنا هلنا أبز كله درجة أوروبا مالتي يدلو حجي حتى أب عديتات أسيا ون بزح بردات دورة عدلو زمهرير مس نفاس كمتسو خلو إزي ربي كقلت لنا خلو مستد حلفة سومون انتايد الرخبة انتايد أساسرات لنا ده حلفة سومون بزعبة مقبي نايسب جنة زاريبو كم أون كداونتم قليسو كم أون قزاوتم قليسو ده حلفة سومون حجي خاء ربي انتاي قلت قالو عبت ده حلفة سومون كاني ربي كابتي دفور هو أدحين هو كم أون جنة هيبوهم إذا كل غير الله حج خاني قلت قالوا ربي حالنا توم تكونتنا توم متكئين في راحة وطمأنينة ورفاهية تمركيسهم أب راحة أب قساني أب
رفاهية دلو نبرا على السرور إذا أريكازي كمزي حراس عدنا تقبروا لا مقارجة كم أدلوي يستر أوش تقولوا أبرسي أدما ملكع إذا دي بهال كتقول صدي تخيل دلو كمزي قبال لو السوخ أنس بلا عالد قبال كمزي غيرنا بتعرض إتي علباتات إتي كواليتناتو إتي نقاسناتو إزيلكا كتفولت أدي تخيل بأمر الله تعالى للسرحين كم تربد ولو بسورة المطففين إن الأبرار لفي نعيم ثم أبرار نبرو رب تعالى قبرون نبركو أب نعيم ينخونوا على الأرائك ينظرون أبزع على تاتي أما عديهم كل دريئون كم أون أبز سورة زنتايلو لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا أب آخرة إتم أبرار دخونو أب جنة صحيلا بتي وعنا تتساقيهم قريلا بتي زمهريرناتو دساقيهم كمتي أبو هريرة دم حالفنا رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتكت النار إلى ربها فقالت يا ربي أكل بعضي بعدها يقولون له أبو هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم جهنم سي نبرب طريعة حب تغريبا انتهي لا أنت ربي أنا سي بتحاول كاتسألو سي نفسي يبالا علق توشتي فأذن لها بنفسين كلتا جزيه كتتنفس بعمت رب فكيد الله نفس في الشتاء حدا أبت جزيه زحلي دخونه ونفس في الصيف اتحاد نفس دماني أب جزيه هارور دخونه كتنفس اتي أب جزيه ناي سيف دخونه ويكا سامر دخونه اللؤوان تنفسلو فهو أشد ما تجدون من الحر اتمعتتي زواعي أبز الدنيا زترخبوا لي اتي أب جزيه كرمتوي أب جزيه قري تنفسلو دما وأشد ما تجدون من الزمهرير اتدبرتعي زحلة رخبلو أب تسعتي زي آية قطري 13 خوم كله أو 14 رب تايلو ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا دانية عليهم ظلالها اتسلال ناي رؤومات ناي أشجار ناي جنة اتسلال ناتو قربا ينبأتهم كم تربد بولو بسورة الرحمن وجنى الجنتين دان يعني بحق في فلان يقربنا بقى وظللت قطوفها تذليلا اتي فرناتا دما كم متن العلي بقلل كم ترخبو صعر ديبلو كوفتيلكا نبخا يمص دوتيلكا نبتي قمتك دبصح انت دا بغبول ليخا مجرد نتا فرتي ادلي خيا عنب ديا ولا كالات اب جنة دلو ثمار دي دخون يخون فواكه يخون كال ثمار نبتدل خيا يمص ندحر دلي بالكيا بحساب كات ندحر مصيا أبخا تقربتا انت أشما تافري ودانية عليهم ظلالها أبئدك
بل أب أفكات بتصح كمان يلوم بعد حد خلط علماء حدا سود سبا مصلي مبالا يدليوني وي متصبايا يدليوني وي متسا صعر مقبارا يدليوني نعام انت نتفرتات كأكبو انت هيدا أب بعد كم أونيلو ربي أب سورة الحقة قطوفها دانية اتنا تفره توصدو بعلو إدمتك كم أونيلو ربي أب سورة ياسين وذللناها لهم فمنها ركوبهم ربي ذللوها كل نجر أبز الدنيا ذلل لكم بلالو نتيوم انسساتات كسقل وتخلو لذي ربخا ذللوا كله أب جنة دلو نت مؤمن أبز الدنيا صعرن صبابان دحلبه أب قطر 15 تايلنا ربي ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير انتدأ حجي زأيا زئاريا بالنا ربي بزعبا مقبو مسقالسي كداونتو مسقالسي اتي قزاوتو مسقالسي دحريقو خاني اتي دسوتيو خقال جميرو لكن قدمتي دسوتيو اتي مستي كوبايا بزعبو خقال جمر محل ربي ويطاف عليهم بآنية بشحاونتي ويبي انت عيشو كم ما سطح مسالي بمصاو حج سيرفيس كقبل كخلو اب بيت الجبن دي حكيتك اتمسى بايدي كون حيزو دمصالك انت داني اب حاده شحان متحزلو صبق دخونه صوري دخونه بالغرا دبل غيرو يمصالك ستايل دخونه اب اخيرا ما شوف ويطاف عليهم بآنية كم انت ازي اني ازي اتسريحه دلا من فضه كبرور وأكواب كوباياتات كانت قوارير كم زقزاز لكة مخاخة فدة حجي منيو إذا حزن لهم يطاف على هؤلاء الأبرار اتي توم خدم كل جزية تماري سوم ترقاقي مصفوها آنية من فدة وأكواب عظيمة متحزدة بالله كباب دخنت أمخا أني كبرور تسريحا خلخا أني كم زقزاز وشت أدلو تريو زي أكواب قوارير إلو ربي قزاز من فضة كبرور قدروها تقديرا معري ترويهم نعوهم ديت قدلهم موسخ دي دليلا ديت بزحهم في قعيلهم دقدفولا معري نفسهم ترويهم قدروها تقديرا شيء عجيب دخونك قزاز كبرور أبز عالم زي كن يعني قرب كنبلو ينخلينا كن تصور كتقبره صعب يخون اتيم مي صفقناتا كم قزاز أو وش أدلو تريئي قدروها تقديرا أمخاني معرة داد اليوم ترويهم ديت قدل ديتي بزح كم ابن عباس رضي الله تعالى عنه دبولو بياض الفضة في صفاء الزجاج اتي نصعداونا اتي برور أمخاني كم قزاز كأوشتو تريئلو والقوارير لا تكون إلا من زجاج قوارير كأني بجكا كاب أرموز ويكاب زجاجي بالسراح إذا أكواب زي إذا كوباياتات زي فضة أمخاني كم قزاز كم دبلو ابن عباس
شفافة يرى ما في باطنها من ظاهرها اتوشت أدلو كم زجيركا تريئو ببرور تسريح خلو وهذا مما لا نظير له في الدنيا كم زد أمثال خاني أب الدنيا يلا كالات مالبات زنجبيل الله زنجبيل أب أخير الله لكن أب شمد أنبري أب طعمي أي الرخوبون يوم فالسمو دحريون تايلو ربي أب آية قطر عسر شوعته كوباياتات ناتهم مستيئهم تشحونتهم مسقالته ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ربي مسقالته اتي كوباياتات اتي شحاونتي دحريو اتي دستيوها قال جميرو انتهي بلالو ويسقون فيها كأسا كأس خبها الكله أب جنة انتهي مالتي خمر موزا خمر زكاة بزنجبيل تحوست زنجبيل نايز الدنيا مرير أبز قولوا رخاص أقام يمسألك كتساتيو يا أخيرا لكن شمد أنبري الرخب دلو اتطعمي يخون اتخالع عيبات فتصيمو ديبولو نا أخيرا يلو تراح تسرحي بقو تلخبط ويبقو تحوسي خمر أب أكواب أب كوباياتات ببرور تسرحي بكم قزاز وشتو درقي أبتو وشتو دلو لستة ريقلو زيئو ربي لستة هيبوهم دلو إذا لستة زخخابئهم كم تصوو عينا فيها تسمى سلسبيلا قطر عسر شمونت يبلا له ربي روبا لاو إذا نقرز توصي مستيخون زنجبيل خون الشماخ انتايو سلسبيل سلسبيل مالت بسهل بقليل أبقورو دخا دورد صبوق مقرد دلووي عن ثوبان رضي الله عنه قال سأل حبر من أحبار اليهود النبي صلى الله عليه وسلم عن تحفة أهل الجنة حين يدخلونها ثوبان رضي الله تعالى عنه الصحابي الجليل انتهي بلالله حدا خبزم يهود خبزم كهناتنا يهود مصيو رسول الله صلى الله عليه وسلم حتيتوه اتمجمرتا كأتو خلو ناي ويلكامين إلو رب دمس أدبهم بالعس انتائي إلو حتيتو قال الرسول صلى الله عليه وسلم زيادة كبد النون كبدي ناي عسى نزانا قرزي ألو رب تسرحو قال فما غذاؤهم على إثرها دحريخ انتائم كبالعو وانتائيو كمتصم قال رسول صلى الله عليه وسلم ينحر لهم ثور الجنة ينحر لهم ثور الجنة الذي كان يأكل من أطرافها حدي بعرايا الله تدالوه ربك حرد الله ميو أبتي شافنا جنة كاب دخل قطعزو يبلع له كمي قرنا إن خنخيله صعب لأنه أب جنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر أب جنة عين دي رأيته إذن دي سمعته أب حساب بحنقول ويبلبنا يود سب دي مسئ دحريوز يهود انتايلو حاتيتو قال فما شرابهم عليه دحريو خنتايم دستيوز نقرز مسبلو قال من عين فيها تسمى سلسبيلا كبروبا الله شماخ أني سلسبيلا إلهم الرسول صلى الله عليه وسلم حديث طويل لحصر رب المسئنا لنا قال صدقت إذ يهود زي هو لك اعتزاري كايرو لكن أي مسلم عجيب يدخل
اب كتابه مالو كابتن اب تحطو بتخالق حديث دمصوبو بنويح بجكا نبي وي حاده وي كلتا سبي ما بزعلم دفلطو زنجر يلو حاتي ورسول مسملسلو انتهى يبلا له صدقت هو حق تزالي لكن هداية من من الله جل جلاله اندافل تخلو يا أمنه دحري انتهى ربي ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا اتناي قدم زياد نبر ايان ترينايو ربي انتاي يذكرالو دحري مجالس مذكره اتي خادم يطوفوا دبلو انت عينتيوم توم سيرفيس دغوبلكا ابتي مجالس كفت بلو لانه ازي تقايا اند حزيهم كوينهم ز خادم زيهم كم زد امثله ملكعن كم لؤلؤ انت يدبها بتقرينا انا فلطاني خالي شمتلو لكن لؤلؤ ان نصوعه بعرب كم لؤلؤ منثور زد ما دخن سكر خبري دخلنات يكون ولا تلؤلؤ وحد بلس لدخن بز الدنيا زي تبدو مصو ترخبوا صحابي سلازي زياتهم يطوف عليهم ولدان كسع كندي ملكي دلك كاب هلاك الحين وام ربي حجي خا خدم هبوه ويطوف عليهم ولدان مخلدون قلعتنا اشتو يوم دخلنا من البتا بحنقول كاخي متصم انتي دحراي معاسيم كعبيو معاسيم كأرجو معاسيم دوك موت خيتبل مخلدون الكرم نموائلهم كم تعد متيئة يمدنوكلو لا اشتو زياتهم يخلو يمصو خبب بعينتو نعيمنا الجنة كابد ستديو السوم كأنا أشتق العود الزوم ديت سكفولو نحر عبي كابا خدا عبو خوينا حدثا سكفك زي أمس قال لي كتب له زي أمجن ربي ولدان مخلدون إليك ملكعهم كم دقلو عدمي أمنا أشتو ديك إيورو دي موتو نخدم يلو ربي فاتيروهم أب جنة نزي أبز الدنيا زي أمنه أمخا تأزاز نايرب دفتصمه إذا نقرز تصبير أب آية أخرى رب انتايلو أب سورة الطور غلمان لهم سلازي نأشتيهم مخلدون أي موتوا أي أرجو أي كيورو كم هوني لهم حدا خلته علماء مخلدون مالت من الخلد إلو السخاء تتشلم له أب إذنخا إذا دم حدا خبط التفسير قول عسل دخلون هاي قدين يوم كشلهم كابورور ديو كاورك ديو كابلؤلؤ ديو إذا رأيتهم اتملكعهم مصر أخا اتي ولا أهلها دبلوه مصر أخا حاسبتهم لؤلؤا منثورا يمسلك كابلؤلؤ تسرحوا كابتي مصعداوهم كابتي صفاء لونهم تحبرهم ملكعو كاب مبزحهم أب كله فح حيلهم نتيهم أبرار نتهم متقين خدموا كم زلؤلؤ فح دبل خوينو يرعيك كنك أسا أسخطريهم كلها وإذا رأيت إذ خلص نقرزن رئيخا دما مليسكا أما عريخا تريخا وي كربا تريخا وإذا رأيت أي محمد صلى الله عليه وسلم ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا حجي ربي أحوال أهل الجنة قال يسوب أمخاني باتي أمور عزيمة ربي هبوام دلو مس قالت
دحراي بتوم خدم مسجلسة حج دما باتي بوتا بمولو بحرف الشوخ قال جميل ربي وإذا رأيتها ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا انت دقات أميتك أبتي جنة عين خاطري نعيم زيل كادي ودا ملك زيل كادي ودا عظيم دخونه سلطان باهر دخونه ددنق أعده الله تعالى للأبرار نتم أبرار رب الداري الله عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه نجيرنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انتهي لهم إن آخر أهل الجنة دخولنا الجنة اتمجر الشاسب دقاتوني جنة تخيلوا حوال أتوكركم تأمت وازا حديث من يزي حدا خبتم مؤمنين أمخا كل سبعاتي ستاري فسو مجر أتولو دحريو دقاتوني جنة إلا سب جهنم كيدو زخاء مجر الشادقاتو لجنة وآخر أهل النار خروجا من النار كابت جهنم كايوتي وربنا زي مجرش شدأتو نجنة ودسب كاب جهنم مسوسه مصعته وسيدو رجل يخرج حبوا لا حول ولا قوة يوصل مفحوخ دابلي خاد خيل فيقول له ربه ربي يبلو أدخل الجنة نجنة أوتو فيقول انتهي بالزي سبزي ربي الجنة ملأ إذا جنة مليئة بوتاي بالليل يبلون ربي مليئة من كلهم آتيهم معهم فيقول له ذلك 3 مرات 3 جزء أوتو بلو الصدمة أنت ربي مليئة يبلو رب خاي ملسو له أوتو يبلو السخاء مليئة ب3 جزء دحريون تايب له ربي إن لك مثل الدنيا 10 مرات أو 10 مرارا كندنا ملكنا الدنيا 10 عصف لك سبحان الله الدنيا بمولئة كاب بفترة حيدة ساعة مجرشو ملكتات دولو 10 عصفها إذا مجرش هذا أبتو نجنا كاب جهنم بوصي أسلام مؤمن باتي الزنب دقبرو ما طلعته سيدو إذا نقرت تصبير عند حرز دقا تدتاحته درجاناتو ربي هبو 10 عصفنا إذا الدنيا زيها اتم كالات مؤمنين جهنم كي أتو نجنة دقاتو كندي ملك يصبى يوم كندي نعيم يصبى يوم إذن تحت درجة خبكوني كند 10 عصفي فتخيل نايتي يوم كي أتوني جهنم داتو ملكناتهم كم زرب قالوا أبكال سورة يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير فنجمناتهم أبزا سورة زي أخافت دايلنا أب سورة فاطر كاب ورق فلذي أبغى نعيم تدى اليوم ببرور تدى اليوم بوركي حتى بز الدنيا كمان زندك انستيو طريقهم من قالي أنا اللي برور طرح الفتوى قالي إنك اللي ورك الفتوى قالي إنك اللي حنسأتي يغيرها من تيمو تمتع الله بزرب بدها أبز الدنيا زي نربح حرق إذا كمان فالصو يخون سخا خاطري أبرور مسلكا ولا ورك لكنه من الآخرة
ናይ ሓቂ ድኾነ نعيم إذا كل زي ربي يبهم نمنتاي ننفسهم سلدا أسروا بذا الدنيا زيها كاب لذات الدنيا رب ده حرمه كاب شهوات رب سلدا حرمه تطود بولو نفسهم سلدا أسروا دخل كله ربي متكأته زخل زنعيم زهبه كأون تايلو ربي بآية عسران حدن عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إذا آية زيئة مستدحالة فنحكنا ربي بزعبا الدالي اللوم دلو جزاوتهم عراوتهم بالعم مستيوم خدمناتهم متذكرة حجي أنت خذكر مسير ربي كداوتهم عاليهم أبترسي لعلي دخدنوه ثياب سندس كاب حرير خضر قتليا دخونه واستبرق كم أون أبتلع علي أخا خمزي سيدريازو ولا جاكيت ولا هستاي أبرع علي مجرش هذا خدون ودماني اتترير دخونه قب حرير تزرحي سلازي إزم أبرار إزم متقين كداونتم حرير ناعم دخونه لسلس دخونه رقق دخونه حبرو قتليا دخونه أبرئسي أدما حرير غليظ ويدماني ترر دبله لما عند اللو بريق برقرق دبل نعين خاخت ريقو زبهك إزي ربي هبوم وحلوا أساوير من فضة أبرسيو دماني بناجرات يلبسوا بإيدهم كبرور نملكع كم تربد بلو أبصورة فاطر يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير أفضل سورة زي أخفت باي لأنها أبناء سورة فاطر كاني أب من تاي يقبلوا بناجرناتهم كاب ذهب كداونتم كأو كله حرير لؤلؤ كألوه فضة ذهب ولؤلؤ أبرسي أدمى كداونتم حرير سبحان الله أبو هريرة رضي الله تعالى عنه نجرنا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء إلى أبو هريرة اتبناجرنا تكاكو تملك علو أبي إيد بصح اتناي إيد كاود تقبرلو كله كسع كندو إيد بصح سلازي حدث كسع بزي عند حرجيرو كسع بزي يشلم كسع بزي عند حلال لابيلوا كسع كند أخشلمي سلازي زخول زنجر زصبيك دحريو خان تايلو ربي وسقاهم ربهم شرابا طهورا رب دما نتوم أبرار شراب دستي طاهر في نفسه حدا حرخرخ دول دي بلو بزخونة يخن مخنيات كم أون نعاءتهم دتأهرهم كاب كله سقاي وشتهم طهيرو كاب كله أذى كاب كله دنس ويدماني اتقل وحقد وحسد نزونا قرزي يطفو أبز الدنيا زي دك صبات انتايو يحسدوخا يتصلقوخا غلي قبرولكا أذى يمتصلكا لكن أبأخير هزنا قرزي كم تربي دبلو أبصورة
حجر ونزعنا ما في صدورهم من غل تلبن دلو قرحنفات كل ربو سوا وزخ أقايا نعيم أبز الدنيا زي نحادة بدلك قرحن تتحزلو نحادة تحسدلو نحادة دك أسي بالكام بلا بأخيرا لكن نزعنا ما في صدورهم من غل قبل بخادو اللو قرحن كل ربي يطفو إخوانا على سرور متقابلين حونت ذلك ديوتا أبعراوتي حق ديري إلونا نحدهم قص راح الرأي قبل بوم غش يلن مغشاش ولا غل يلن غل مالت كأني يعني تي صلئي يخون حق ديسي قمت أن العلي تأثيرو أوشت لبخا حسد يلن نمن تايزو كل زي أنت ربي بمجرش آية خا ربي قال سألنا له نايلو معال تحيزنا يا دلنا آية خو عسران كلتن إن هذا كان لكم جزاء سكو نعخاتكم عسبكم إيدكم دحلفكم وإربدوا بكم دلو وكان سعيكم مشكورا تصرحوا نبركم نايب حق ربي فوتو إذا نقر زيه بكم دلو نعيم ثواب أبز الدنيا زي دسرحكمو كابت إزازات دفتصمكمو كابت دخلكل تخلكلكمو كل خيرات دسرحكمو الله تعالى يشكرك يقبل لك توحود سرح دسرح كايو لله كابي إخلاص بذوح عظيم دخان ثواب يهبك كم تربي دبلو نتم مؤمنين تكريما لهم وإحسانا كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية سورة الحج بلعوا ستيوا تهنئوا بتدحلفكمو أبز الدنيا سي أيام الخالية يعني أيام الدنيا نمن تايمو انتاي محليفو صوم أبجزي هارور متسا ليتي سجدو سب كله خدكس بتد أزازون فرائد ربي كفت صمو باتي دخل كلهم حدود دارت أو دو كبلو ننبسم كابتي أهواء ناتا شهوات ناتا دليات ناتا نايز الدنيا زي دو أبلهم كخل كلو أبرسيو خاني بتدرخ بمدلو سقايات كاب سب يخون كاب كالات نجرات صبر خقبر خلو هذا الذي أسلفوه في الأيام الخالية إذ يوم حليفهم مو أبز الدنيا زي سلذي كان لهم جزاء وكان سعيهم مشكورا كم تربد بلو أب سورة الأعراف ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونودوا صوعوتم مؤمنين ملائكة صوعوا أن تلكم الجنة زي هذا جنة زي والرشا خوينا لنا نعاخون أورثتموها نمنتا أنت ربي نورسال لنا زيا همنتا أمسيا بما كنتم تعملون أبز الدنيا زي تصرحوا ونبركم أبز انتايلو ربي وكان سعيكم مشكورا بتقروب وحود دخون اسرح ربي جزاء كثير هبكم كابز نقرزي بحالة آياتات انتاي نفسنا كن ربيا انتاي فوائد نركب قدروها تقديرا
لنا ربي زد ماني صنع حسن الصنع ناي بحكي بمقاس بسايز تسرحت كوبايا كتكون كلا اتخل قد أخسع كمية تصريح دلو ناي ربي صنع الله كم أون كابتي علم نقبصلو ودانية عليهم دلالها قبل الأخيرة صحي يلن صلال نخمص نمنتاي دا قالو ظلال له ربي صلال له مخنيات ربي قليسي بعده أب نفس السورة لا يرون فيها شمسا صحي يريو ولا زمهريرة ولا غري زهري أيريو أب جنة اتي أقوام ناي جنة اتي بلا صوتات ناي جنة اتي خيام ناي جنة صلال يقبل كابي مسيو زي صلال زي زي كابتي لؤلؤ كابتي نور ناي ربي قناديل العرش كابتي ناي عرش ناي ربي كاود مص مبرهتي مس مص كاب صحين لعليو عينخا دوسد سلازي كاب صحين لعل خاب كونه انتي قبرالو نتقومات مس مص نور ناي الله جل جلاله الله نور السماوات والأرض سلازي كابز عرش زمص كابتي قناديل لول دخونه مبرهتي صلالي قبر كابت أشجارنا دعريو خايل ربي ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا كسع مجرشا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة سورة الإنسان طبعا سجد شخص عسران حدا دلو نمنتا يابزي ربي في الدايلو ورك إبلا تفلتي أخم نخلو ودسب جنتين دلو حانتي كاباتن كاب فدا تكون تخيليا ولا تكوباياتات ولا تشلماتات كاب فدا تحانت خي كاب ذهب تكون تخيل كله نعتاد أودلو دماني كم أخون خيلي سلازي كل عينة لك الله تعالى نتيهم مقربين نتيهم أصحاب اليمين نتيهم السابقون ننتهم درجات قاليهم لو كم ذكوا خبتي أبجنا بوتاناتهم كتبت حدا يدخل تريقه الله يجعلنا منهم بإذن الله تعالى سلازي كل عين تفعل له كم تربد قالوا بسورة الواقعة بزعب أصحاب اليمين كزارب كله بزعب أبرار كزارب كله ثلة من الأولين وثلة من الآخرين بزوحات كابتن قداموت بزوحات كأني كابتن مجرش لكن بزعباء السابقين بزعباء مقربين كزارب كل رب تايلو ثلة من الأولين وقليل من الآخرين بزوحات كابتن قداموت وحدات كابتن مجرش الله يجعلنا من أهل السابقين سلازي إذا كل زنجرات زي ربي غير له سلازي حد جزيه ب ورقة شلم حد جزيه ببرور حد جزيه زي برور تسرحه كوبايا شفاف دخانه كثري أدخل أو اشتغل لو كأب ورقة تسرحه كوبايا إذا كل زرب أدالي اللهم الله متعن خجوبه منتي وكأت حواوسي فرقي كوباياتات قليئن بورقي قليئن برور تسرحي يمتسكا كم تربد ذكر لنا أبكال سورة يطاف عليهم بسحاف من ذهب وأكواب سورة الزهر توم خدم يخلوا
بالصيحات بشحاونتي ويكا بمثل انت ادبهل زي ناي جزاز متحازد اللي كان هيد الستة كاب ورقي وانت كوبايو ام كاب ورقي بصورة الزخرف رب قليل زي سلازي قالي ام اللو اتي دبالت ايه معدن دلو بزا عالم زي ابزا وانا زي ويكسع مجرش عالم انتاي ورقي ويكا ابرو ابز الدنيا زي بدخل نديو وي بخالق مخني ابز الدنيا سو اي ورقي اي لبسني قوان سيت لكن تفقيد وايو اخيرا لكن نحن ابز الدنيا زي قديف كايو مستي ببع عينو تلكا روبا دخانا دخيل ببع عينو تتحوسو انتاي له ربي زنجبيل ايلو بزي ربي ابتقد مئن نبرون كالي ايلو سلازي إذا كل زي ربي تنوع نعينها منظر كم متأن لعلى حجوس كاب كله مرة انتهي يخونوا مالتي كم زي بسورة الإنسان دبولو وحلوا أساور من فضة بسورة كهف كنتايلو يحلون فيها من أساور من ذهب بناجرهم مرة خبرور مرة خورقي وكا كله ضد الله يوم حاوسو كم إذا كل زخا نتا نفس خادس كتب لك تمتع بات حسن المنظر تملكع دلو أبز الدنيا زي من ينيرو مخانو لكن كألة يفقدن وكا بزحناتا يفقدن لكن يعوضك الله ما تكأتا بك الله كم أوني له ربي وأكواب كانت قوارير من البعض حدث بود السب حتى حتى تخيل كم يجي فضة كم قزاز دخون اتناتو مادة كوخم يكونن تبل حتى أب حنقولنا خمس النخيل لكن الزنا قرزي نعوس كم رأي نايزع عالم زدلو قزاز دي السراح فمن تايد السراح كاب حمد حكي قزاز نايزع الدنيا زيها كاب حمد يات السراح أصل كاب حمد كاب كون نايز قزازات نايز عالم زي أنريو رب قادر قزازات ناي جنة كاب في الداخ قبر الله يقلب الرملة نزع حمد زي ناب قزاز كم قبره رب علم كألة هبرنا يوم القيامة خا ربي نتفدا ناب قزاز كم دقيقة غيرو نحنا دي نصعر له جاهز كوينو نتقنا سلازي كم تربي كم تي ابن عباس دبلو رضي الله تعالى عنهما ليس في الدنيا شيء مما في الجنة إلا الأسماء الجنة دلو نقرات حاجة نقراب ذو الدنيا إلا بيكاشي انتهي مالتي عنب اللو بلك زبيب اللو بذو الدنيا زبيب بأخيرا خالو لكن درخ بنتاي تاشم طرحة من البط يالخ أربولكم صاصة عين اللودو يرئي خيدي بقي على اللوادو لام كبتي على اللوندو أجمال على اللوندو أفراس على اللوندو حارماز على اللوندو عين ودي سب عين اللوندو كل يوم عين اللوم لك كيف يفعل عليه لكم تفاضل أبناء الدنيا دما أبناء آخرة دما ولله المثل الأعلى اتشمت راح يد أمبر دلو دم ساسل مسنايز الدنيا الطعم ديو أم مرأيو ديو فتصيمو نجر يلن سلازي كابتي فدا شريف أصل دخونت أمخات ماتريال ناتا ويتمادى ناتا كثيف أصل دخونت كم جزاز ربق إيرا خلو بشفاف يا ناتا نايبا حق صفاء ناتا كتريو نايبا حق إيه زقرمي مخنياتو جزاز نايز الدنيا زي قلتيفو لكن جزازنا أخيرا كف كبرو تسريع إذا كلنا جرازي طعم ربه بنا الله تعالى إذا نجر زغبنا خلو نمنتاي كان لكم جزاء
وكان سعيكم مشكورا. إذا كوباية زخاب تسرح أنت أخذ ملا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. بتحوسها مستي أبقى مس زنجبيل تحوسي كاب عيني روبا فلفل سلسبيل شمو زيهم توم أبرار بساتيلو رب دهبهم مالتي أبرس يوخي توم خدمنا توم تايم ويطوف عليهم ولدان مخلدون كمت أن العلي دس دبلكا مخنياتو ولدان من تاينا أشتغيروهم أخفتو حال كالتفهم من كأسا أسخط الزوك اللغا كالتفهم يخودو كم أون سكفتا يسمع كان أنه يفشلك تأزز زمص إلكا ملكعمك إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. زيادة نعيم تمام نعيم أهل الجنة زيهم ولدان مخلدون لؤلؤ اندحر لأدم وصلوا خوينو أنت سخا أنت سخخ أنت هم كتكون مالتي زيهم تم خدم يوم سخدا أخمي أخات كون سخدا أخمي أخات كوني أبتجزاو توم كأتو خلو توم خدم بدي أززو يوم تقولهم دليت نفسهم يقربوا لهم إذا مالك عزغت اليوم كعدة سبلك إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ممحير من ملكهم دحري أويل ربي وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. كل عينة ملكي كل بالجنة دأتو ملكي مخنياتو كند عسرت عصفنا الدنيا ملك الله ملوك الدنيا حيزون مرنا برسي كند عسرت عصفي كده وانت خاخي عليهم ثياب سندس خضر مستوى بحرير ببناجر بكل ملكعهم الله تعالى وشتهم أصريو بالشراب الطهور إيدهم أملكعوه ببناجر أساوير كداونتهم بالعلي أكلاتهم كله أملكعوه بثياب من الحرير. إذا كل ذي ربي كبهم كله كمتي رب دبلو بسورة الكهف أولئك من يمزيهم تم مؤمنين لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار. جنات عدن لكم ربا أبتحتهم دخدلو يحلون فيها من أساور من ذهب بناجر كأخاب ورك انكبروا رندقوا. سلازي كل عينت يتصبينا له أب آخرة حنسا فدا تبالي حنسا برور تبالي دو واقع نقر يكون انت بب عينت بب قوان بب ملك ككم ملكعو ككم دستخا دك سبات اللو بزين حتى دك نستيون اللوا مع انه مش اللام سنين فتوى رب خانخم ويدي فاتيروان شلما لكن ساتن قالي أنا اللوا برور طرح تخدين قالي إنك الله ورقت راح تخدين المنصة قالي إنك أخلتي دحوسها اتموت عن عاء السوء دستبلا أبز الدنيا زي دليتا السوء ربي شراب طهور كابهابي مسلام كابهابي إذا خلو نقرزي كابهابي ربي وسقاهم إلو سقاهم أسقاهم انت يفل الليو ألف النحر حويس كالله سقاهم حمت نقر كي قبر كخيدة خمكة بعلي دمتسك تنسبك. أما بالدنيا وأسقيناكم ماء فراتا إلو رب بسورة المرسلة كم هنا بسورة الجن له أسقيناهم ماء غدقا. أبز الدنيا زي تعب دي بلو مستايل
دتحت درجة تسيك هتنسيك كابتك الشيء يخون ويكابت تسيتي اللبوت أخيرا لكن كل نجر دلو يدسان حكا كل نجر أبكد ميخا يقرب دحريو خا ربي إزيلك دي ودأ نوائلك مخلد جزيد يقول له لو معلتي عسر تبلنا آيات وسيدنا إن شاء الله تحست أن خوانا بريهنا لنا لما يسأل الله صومون تاسورا هنجرش سعينا إن شاء الله ربي سبد مصعي يقبرنا بسلام بأمان يصنحنا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.